ينفع اللي بنشوفه ده في شهر مبارك حرم علينا القتال، كل نفس في نفسها تتقاتل، تبدأ من مثلث نواة الذرة اللي بيتقاتل على لقمة هيتبرزها وما تدبرهاش وما استناش مائدة السماء لأنه خلق عجولا. وهلوع، ما هو في هنا حوادث دلدلة مثلث نواة الذرة، خط العنكبوت ما فيناش حاجة، انه ده مقياسه نواته هلوع، هلوع نخاع فاهم، لحم المثلث نخاع فوقه عظم يليه لحم. مثلث في أنفسكم آيات أفلا تتدبرون الهلال ده لو كان اتخلق مربع كان حصل لك إيه؟ والمثلث ينتهي بدقنك يا راجل، بلاش خشمك اللي بينتهي بالذرة. مرورا برقبتك الطويلة بما تفعله إلى أن تصل قدمك كده تلاقي حاجة كده خير سيدين كده تقابل فيه ربنا مستتر. وقال لنا سيدنا وأسيادنا قبله إذا بليتم تستتر ترى إنك مبتلى من أول بلاء عظيم من كشف سترك زي ما عايز وكفاية. فادانا تذكير بأول الأزواج كيفية اختراق المثلث بين قانون القائم على 99 وينكر. ادانا إذا زودنا واحد أشركنا، إذا قلنا 100% أشركنا ولا ندري، لأننا أضفنا واحد من إحنا علشان نضيف واحد حتى ننسى الواحد اللي وضع لنا الواحد ميقات مبين ومعلوم، ونحن الأزواج حتى نوحد الواحد. ذاك 99 عملت ويري، قصدي ايه ويري، معلش اصل انا كنت باكل شوكولاته كتير بوظت سناني بسكوت رشا. قمنا حاطين واحد عشان نبقى 100%، نسينا الخالق بالعلم اللي وصلنا له، ده انه يا عم ده انا هلقح على بكه دلوقتي تطلع على نفسي. نعم، ويخلق ما لا تعلمون بايديكم، لان هو اللي بيدلكم على ما سالتم من خلال علمه بما يكمل في النفس، من خلال انه رقيب ومديك الكتاب. وقال لنا مثلث نواة الذرة سيدنا عيسى وأمه عليهما الصلاة والسلام، وهيأ لنا النفخة كيفية رؤيتها. يا راجل يا محترم، على أكمل وجه تتخيله. الإنسان له أبعاد ونسب إما تتخيلها ترى حاجة عظيمة. عندك سبحانه مسخر لنا هذا الكمبيوتر يدي لكل شيء أبعاده الصحيحة. 160 يبقى وزنه 60 كيلو كذا كذا، يبقى المفروض عرض منكبيه كذا، يبقى عرض قرطه كذا، مناخيركم كذا. هتطلع الشخص الاصلي اللي بيشكل لك قرين اللي يكمل في نفسك كامل مكمل ومن نور. ده قرينك، لانه هيآمن معاك، هيرفعه يبقى نور، ورفعناه مكانا عليه. هو الوحيد اللي سكن لوقح الرياح ما لبس، إلى أن جه سيدنا محمد فتح له ال1000 عام، لأنه لا يتعدى مدار النجم، لأنه 1000 عام والميقات مبين ومعلوم. وانظر إلى الأحرف والأرقام بقانون الأحرف والأرقام. يبقى هنا علشان يعلمنا ان واحد احد فرد صمد، اذا زدنا عنصر لا يجوز، لابد الزوجي.
لأن إحنا الممسوخين المشبهين بقانون وشبه له، فهو شبهنا من خلال الروح إلى أن نرى ذات العلي ويسكن النفس المطمئنة أو اللوامة أو الخبيثة بذات العلي تراها أمامك بالحساب. نور ما تتخض، ده نور على نور إلى أن ترى زينة النور، أتمسك بها وأسيب هذا الحدث القائم على النفخة تشكل لنا مثلث نواة الذرة واقع الرياح اللي يحق لها أن تخترق وتجوب وترى بقانون العلم، بقانون الذرة في الأرض المؤدي للمجرة في السماء، كأننا نراه بالقانون. تجوب الأقطار، والقانون يقول لك واحد أحد أعطاك مقلاد مثلث يسمى الزوجين وكنتم أزواجا، يبقى إحنا محور الارتكاز ونستخدم الأزواج 99 نحط عليهم زوجين بقوا 101. ال 101 شكلوا لنا إيه؟ نواة تامة من خلال الواحد اللي هيسمح لك باختراق قائم على واحد. لابد انك تضيف زوجين، واحد تبقى 100 قفلت على نفسك، 101 ضفت الزوجين وكنتم ازواجا. تذكرت بقى النشأة الأولى، على طول تشغل الذرة في المجرة وتبقى مثلث كوني يعمل في الخير مع مراقبة الديمومة القائمة على علم بميقات مبين ومعلوم يسمى المثلث الكوني العظيم. تجوب بيه عبر الأقطار وسرعته براق، كان مقاييسه بالذرة. فتضيف الزوجين انت كده اخترقت، بقيت 101. شهدت له بالوحدانية اللي هيعنصر لك شيء يؤدي إلى الشعبة، يبقى بقى مثلث قائم بذاته. الواحد بقى نواة شق من خلال عنصر يؤدي إلى شعبة. ده اختراق المثلث، اداني سبب اضيف الزوجين، لان انا لسه هضيف واحد علشان اخترق. هنا بضيف ازواج علشان الديمومه هنا شغاله بالازواج، في مكان كده يفتح بمراحل. سبحانه هو الواحد حتى ترى اعجازه في نفسك وفي ذاتك اللي علت على ربها سبحانه وتعالى، لانها اماره بالسوء، وإلا ما رأينا ما نراها اليوم في الأفق المبين، وإحنا مستنيين الأفق المبين إنه يجينا في السماء. ما هو عبر النيل سات فعل ماضي، وعرب سات فعل ماضي، وهد برد تايه. تلفوا العلم هيئ له إنه امتلك، ولكن ما امتلك شيء، لأن الميراث فوق قائم على علم، المنافسة في العلم والصراع في فعل الخير نبنيها للفقراء ذهب برب العرش العظيم، ثم السبب العلم اللي هيؤدي لعروج ودرك وفتح وتبقى جنة رضوان بمقياس ومثلث نواة الذرة مرورا بالنانو الى ان تصل الفانتو، وتقعد كده على الارض كده وتستربع وتقول انا لسه جاي دلوقتي لسه مولود. ويجيك بقى نيوتن يقول لك بدأنا بالجاذبيه، وتيجي كده برجول جاي لك من فوق يقول لك ايوه ليه ما طرش على طول جاني ليه؟ يا الثاني يا الثاني. يا اخي تذكر النشأة الاولى، وعندما لا ترى المثلث فتضل هذا الضلال المبين. ولكن بعت لنا الملائكة اللي سبقونا دول المسمات بأستاذنا العظيم نيوتن، اللي أخذ بالأسباب على ما فهمنا بقول إيه كان 500 600 سنة حضارة كاملة.
ويجي لنا اينشتاين، لا هو مش عاجبني، لا مش يلا يقولوا كلام ده قالوا كلام مش مظبوط. طب ما نمسك المظبوط نبني عليه ونسيب اللي مش مظبوط. اجتهد لقى نهر يعني بقى اللي يلحق هتوقف له على الواحده واحده؟ ما ينفع هذا الكلام، ما ينفع. لابد ان ناخد خير السبب، لان المثلث بيوديك خيره تستصموا بينه ومعلوم انت لهم محور الاتكال وتصرف حد كيفما املى عليك رب العرش العظيم الرقيب. ولا تنسى انك عتيد، لان انت اللي هتشكل نواه اللي هو الازواج المطيف الزوجين. النشأة الاولى تبقى 101. اداك ادى المثلث اللي هتخترق بيه، اداك ال 99 عشان تحط الزوجين. اما تحط الزوجين تلاقي نفسك طلعت بره ال 100 على طول، بقيت نواه. تقوم متجوز شكلت عنصر، تقوم مخلف ضربت المثلث. رقم 4 يديك التورث بقى. 5 يا بسوع عباد الصالحين. 6 النشأة الأولى حتى نتذكر. 7 حتى نفتكر، أيوه السبعة المثانة. 8 أيوه هم دول المؤدين لحمل عرش الرحمن بمقياس الذرة. 9 فلق الإنسان تكوين نواته من زوجين رتق زي ذرة نار 3 و3 و3. 9 يوم الفصل بمقياس مثلث نواة الذرة. 10 هو الله القائم على نواة الذرة حتى تعي رقم 1 وقدسيته، إلى أن يريك ذاته العلي بينك وبينه رمشة عين. أسرع من النفس لأن النفخة متأخرة، لكن رمشة العين برق البصر. ترى أمامك يوفيك حسابك حساب عظيم. ورحمن رحيم لا يخيف حتى المخطئين، لأنه أرسلهم لنا آية تشكل فتنة حتى نتذكر الزوجين اللي احنا بنضيفهم دلوقتي فوق ال 99. والتذكر تديك التدبر الآن، والتذكير أي التذكير. جمعت الزوجين مصطلحات ربانية عظيمة حتى نعلم أن هذا كلام الله. وكلمنا شوف الأدب والرقي اللي بيعلمه لنا، علمه رب الأرباب. لا ينطق عن الهوى، حتى لو هزر اداك في هزاره قانون حتى تبتسم وتضحك عن عين. اللي بيضحك من غير علم اللي اتأدب. كل الأعوام وأنتم بكل دياناتكم أهل الأرض بالخير واليمن والبركة. كل الأعوام وأنتم بكل الخير، مع مراعاة وضع الديمومة اللي هنورثها من خلال مثلث التكوين. أول الأزواج جعله الله عليكم فتح مبين، وعلى أبنائكم وذرياتكم أيا كانت دياناتكم إلى أن يهديكم الله، لأننا كلنا ضالين بمقياس مثلث نواة الذرة يسمى هلال المثلث. يبقى هنا ضفنا الزوجين حتى نعلم ان الوحدانيه الرب العرش الى ان يرينا عن ذات العلي. ادانا نقاط مبينه ومعلومه اختراق المية. نضيف الزوجين، ما ينضاف الزوجين الا لما يكون لهم لا مرئي. الشخص اللي مش هيحسب نفسه ان هو اللي هيتجوز، ان هو اللي هيتجوز هو من المثلث يطلع الابن 4 توارث. ربنا ادانا مثلث كوني عظيم بنعزف عليه سيمفونيه كونيه عظيمه. جسدت لنا الموسيقى، وجسدت لنا ارقام، وجسدت لنا اسماء، وجسدت ما لا عين رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر.